سبحان الله العظيم. جينا لهذا المكان هذا اللي كنا كنسمعوا باللي راه الزلزال ملي ضرب هذا الماء هذا ما كانش عندهم. هاد الناس هادو كانوا كيعانيوا هنا من الجفاف في هذه المنطقة لمدة تقريبا ديال 10 سنوات، على ما حكاو لنا الناس ديال المنطقه، 10 سنين والماء ما كانش عندهم هنايا. كان عندهم واحد البير قال لك هنا في شي بلاصة هنا، ولكن كان واكح من الماء، كان فيه شي قليل، وكانوا كيعانيوا من المشكل ديال الماء. ملي تحركت الارض ولا هذا الزلزال، سبحان الله العظيم، خرج هذا الماء. هذا الماء راه جاي من الفوق، راه كاين الفوق الناس كيصبنوه داك الشيء. يعني الناس راه خير ديال الله سبحانه وتعالى ملي خرج عندهم هذا الماء هذا، راه نعمه من الله عز وجل. ولو ان هذا الزلزال ما بغيناش وتضروا الناس بزاف والناس ماتوا وكوارث، الا هذا الماء هذا راه خرج بالنفع على هاد الناس هادو، على هذه المنطقة هذه. والماء الحمد لله متوفر، وخ تيخرج من تحت الارض بارد سبحان الله العظيم وصالح للشرب.